السلام عليكم يا البنات. خاف لو تتولس اليوم ندير لكم كيكة باردة بجينواز. اللي ما عندهوش جينواز يدير اي كيكة. خاف لو تتولس السقيا تخدم كيكة جينواز في نساره تخدم في مشكوشات normal. دروك نقدم لكم المقادير. عندنا تاع كريمة، عندنا كاس تاع crème chantilly ناقص 2 doigts، وعندنا نص كاس تاع حليب، عندنا نيسلي، وعندنا ملعقة كبيرة تاع كركبين، وعندنا البنان. دروك يا البنات نبداو بالكريمه. بسم الله. كاس حليب لازم يكون بارد، نص كاس حليب، غنخدم نص كاس ويفك زائد كاس crème chantilly ناقص 2 doigts، وعندنا ملعقة كبيرة تاع كركبين. نسا تجغ طمقات من كركبين، وملعقه كبيرة تاع نسلي كراميل. سنانو تجغط نسلي كراميل. دروك نخلطو كل شيء كما هكا حتى نحصلوا على كريمة. ثورة نخيط كي بس عشان يغير الكريمة. اوكي البنات حتى نحصلوا على كريمة كما هكا. اوكي البنات عندنا الشوكولا درناها في حمام مريم، نساتو الشوكولا خميس الحمام مريم. ها اي الشوكولا عندكم، الشوكولا السم. دروك عندنا جينواز هذا نقلعو هادو نقلعوهم ومن بعد نديرهم هكا يا البنات كده كده اكيد الكيس، ومن بعد اهتمام. دروك انا نسحق هذا يا البنات نديروه هكا، نمسحو كاع كيما هاك هكا كاع. هي البنات صاي كملتها. دروك ندخلها للفريجيدير، نزيدها la couche الزوجة والثالثة، ومن بعد نرجع لكم ثورة اثولاس خمغاس تمزوار ثاقي اسانوغتي سنة تسياثه. ومن بعد البنات صاي خرجتها من الثلاجة، درتها 3 خطرات الشيكولا. دروك نبداو بسم الله. نجيبو la crème اللي درناه هو الاول كما هكا كما هكا البنات، غير بالعقل كما هكا. دروك نزيدو دروك يا البنات نفتو هكا الجنواز تاعنا. هاد فتت هكا كي الجنواز كاع ولاس كما هكا هكا كما هكا. كما هكا، ونزيدو البنان اللي فتناه كما هكا. دروك نديرو la crème، نخمم بناني ثورة انانو la crème كي كما هكا يا البنات. تجي بنينه فيها كركبين والنسلي. انا الكريم هذا ثاني يا البنات. Donc يا البنات نديرو هذا على جوج كما هكا، نقسموها على جوج كما هكا يا البنات، بعد نديروها كما هكا. بسم الله، هكا نزيدو الزوجة نقسموها على اثنين. دروك يا البنات ça y est كملتها، دروك ندخلها للفريجيدير لمدة 20 دقيقة، ومن بعد نرجع لكم ثورة غات ولا نسكشم فريجيدير باش كني ادا تسميض، ومن بعد 20 دقيقة غندوغ يا البنات. ça y est خرجتها من الفريجيدير واحد 15 دقيقة ولا 20 دقيقة، دروك نقلبوها انا وياكم كيفاش جات. بسم الله، نديرها كيما هكا. دروك نقلع هذا كيما هكا. هاولي يا البنات كيفاش خرجت. يا البنات، اللي يحب يخليها كيما هكا يخليها كيما هكا، اللي يحب يزينها يزينها. يا البنات انايا نزوقها كيما هكا، الزوقه هكا كاع. كما هكا، ونديرها البنان فوق كما هكا. ça y est البنات قدمتها لكم في الصحن تقديم، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تعجب اتولاس. دروك نقطعها انا وياكم كما موالفين. بسم الله. ان شاء الله تعجبكم يا البنات، شوفوها كيفاش جات داخل، ان شاء الله تعجبكم وتسيوها surtout في رمضان. ان شاء الله كنت تعجبتو ولا سيمتت رمضان ان شاء الله يا ربي.